Comment devenir riche en 9 étapes prouvées scientifiquement. سلام يا خويا صاحبي خاي كي داير معاك زكريا. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لو ريزومي تاع واحد الكتاب اللي بزاف غاشي فادهم وبدلهم كاع حياتهم. ويو سي ان ليفر تري كونو اللي عندها كوم تيتر ريفليشيسي اي ديفني ريش. كتبه نابليون هيل en 1937 وانباع أكثر من 70 مليون إكزومبلار في كاع لو موند. في هذا لو بوتي ليفر l'auteur دار une petite recherche اللي قعدت 20 عام. pendant 20 ans وهو يسقسي وياناليزي في 500 واحد ريش تاع وقته، غير كيما أونري فورد ولا جون دي روكفيلر. بغا يعرف كي داروا كاع باش من الزيرو ولاو دي سوبر ريش. لم كاع لي بوين كومان ودارهم في هذا الكتاب en 13 étapes. شوف من الاخر يا اخو، وكان اي واحد يتبع هاد لي زيتاب ويابليكيهم يولي اوفيسيال ريش بلا تيش. مي افون ما نبدا في لو ريزومي ماذا بيك تابوني ودير جيم، هذا ما كان. واذا راك انتريسي بلو ليفر كونتاكتي لا باج فيسبوك دي زيدي بور شانجي دو في. الو اخي انا شفت لا فيديو تاعك تاريخ اللي راها منا مازال ما وليتش ريش. في البداية تاع الكتاب لوتور قال بلي مليح من تعلم الكتوبة لي فورماسيون ولا لي سيمينار، مي لو بلوز امبورطون سي لو باساج ا لاكسيون. وقال تاني لا ريشيس تبدا باغ اون بونسي، لا كاليتي دو فو بونسي فا ديتيرميني شا غادي يصرالك في حياتك. دونك نبدو مع لي زيتاب لي بروفي سيونتيفيكمون باش تولي ريش بلا تيش. تبع معايا. الحاجة الأولى اللي تعرف شارك باغي اكزاكتومون وتكتب في ورقة 4 صوالح. شحال خاصك اكزاكتومون، شي اللي قدير اكزاكتومون، ا كيل دات و افيك كيل بلان داكسيون اكزاكتومون. وتقرا هاد لا فوي 2 فوا بار جور باش لو سوبكونسيون يولي بلوز اكتيف ويقربك لوبجيكتيف تاعك. جوستومون لا دوزيام ايتاب تقول بلي il faut يكون كاين ان ديزير برولون باش توصل لوبجيكتيف. لوتور في الكتاب مد اكزامبل تاع توماس اديسون لي تالمو كان عنده ان ديزير تري فور باش يانفونتي لامبول الكتريك. تيستا وراتا 999 خطره حتى لا ميليام طونطاتيف وكريا لامبول الكتريك. عليها وقال l'échec est la preuve que dans notre plan quelque chose n'a pas bien fonctionné et qu'il faut le changer. La troisième étape اللي يكون عندك ايمان كبير بشارك باغي دير. il faut تكون سور من روحك ماغري يكون كاين وحدين يقولوا لك بلي سي با بوسيبل ولا راك غير تتفش خاي. لوتور مد ان اكزومبل تاع واحد طلياني سموه ماركوني اللي انفونتا لا ترانسميسيون راديو en 1895. ردوه مهبول وبغاو يدخلوه لوبيتال بسيكاتريك. مين قال لهم صاحبي نجم نفوت لانفورماسيون في الهواء انايا؟ شاولا عاود دو سبيطار دوه. في لا كاتريام ايتاب لوتور هضر على لا بويسونس دو لا بونسي. كاع لي زانفونسيون كاع لي رياليزاسيون بداو بون بونسي ولو سيرفو ما يديرش لا ديفيرونس ما بين بونسي بوزيتيف و بونسي نيجاتيف. اكزامبل وكان نقول لك ما تخممش في فيراري حمراء، شراك دير دروك تخمم في فيراري حمراء. كي تقول بلي ما خاصش تخمم في حاجه غادي تخمم فيها. سي بوركوا il vaut mieux éviter le négatif وتهضر مع روحك avec des phrases positives comme راني كل يوم نولي خير من البارح. وتزيد ترونفورسي بلا فيزواليزاسيون بالعربيه اللي تستخايل وين باغي توصل. à force de se répéter quelque chose tous les jours تولي تأمن بها وتوصل لها. cinquième étape deviens un expert في un domaine. ما يليقش تكون مليح وصاي، il faut تكون excellent. بالعربيه ماشي ملي تدي ديبلوم تقول صاي وصلت. دائما زيد تعلم ودير في حسابك باللي il n'est jamais trop tard d'apprendre. c'est de cette façon qu'on augmente ses revenus. 6 l'imagination. plus تنجم imaginer de nouvelles idées ou des solutions à des problèmes plus rapidement غادي توصل la réussite ou la richesse. Albert Chartot قال l'imagination est plus forte que le savoir. 7e étape كون باغي تروح الفاكونس بلا ما تعرف لا ديستيناسيون ني لو موين دو ترونسبور امبوحال توصل صاحبي. pour devenir riche c'est la même chose. il faut تعرف وين باغي تروح grâce à des objectifs précis ou un plan باين. 8 كاع لي زيتود اللي ندارو sur les gens riches
بينوا باللي كاع اللي ناجحين يدوا لي ديسيزيون رابيد وبوسيبل يدوروا في رايهم ابري وقت كبير الوغ كو لي جون نورمال يدوا وقت كبير باش يخموا ويدوا ديسيزيون ومين يدوا لا ديسيزيون يبدلوها ليه 9 لا بيرسيفيرونس سي مين تنجم تكمل في ليدي تاعك مالغري البروبليم و لي ديفيكولتي لوتور قال اون فراز شابه واللي هي ان لاشور نو غان جامي et un gagneur ne lâche jamais. Dixième bonus من عند لاميزون اللي قدير ce qu'on appelle le mastermind, c'est-à-dire تتلاقى مع ناس اللي خموا كيفك ولا خير منك وعندهم des ambitions ou des compétences différentes باش تهضروا sur des idées de business. شا تعرف تدير شا نعرف ندير كيفاش نقدروا نخدموا في رحبة. Un certain Jim Rohn قال باللي on est la moyenne des 5 personnes qu'on fréquente le plus. بالعربية قول لي معنا راك الدور نقول لك شكون انت. Voilà, c'était le résumé du livre Réfléchissez et devenez riche de Napoléon Hill. وإذا وليتو ريش ما تنسونيش عطوني غير 1%. مليحة؟ qu'est-ce que c'est 1%؟ صحة سالي. قول لي في الكومنتير شا هي ليطاب اللي عجبتك. وما تنساش باش تابوني ودير جيم. هذا مكان. تشاو تشاو. Avec toi je mens, excuse-moi d'exister.